اللهم اجعلني في مقام لا يطال، وفي حظ لا ينافس، وفي نصيب إذا ذكر اسمي قيل هذا فضل من الله يؤتيه من يشاء. اللهم ارفع قدري رفعة تليق بعظمتك، واجعل لي عزا هادئا لا يكسر، وهيبة تشعر ولا تعلن، ونورا خفيا يسبقني حيثما حللت، ومكانة راسخة لا تحتاج شرحا ولا تبرير. اللهم اجعل لي قبولا يسبق الكلام، وحضورا يملأ المكان دون ادعاء، وأياما مصونة بكرمك، وأقدارا إذا جاءت قيل هنيئا لمن اختاره الله. يا صباح الفل، صباح الهنا، صباح السعادة. عاملين ايه؟ وحشتوني. ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. يوم جديد وفيديو جديد وروتين جديد. بدأت الفيديو بتاعي النهاردة من التلاجة. كارثة، تلاجتي كارثة. انا اسفة ان انا بقول تلاجتي كارثة، واسفة للمنظر، بس يا جماعة التلاجة ما كانتش نظيفة نهائي. هنبدأ من الاول خالص. انا قاعده لا بيا ولا عليا. قلت النهارده عندي اكل بايت هوظفه، يعني هحط جنبه كمان حاجه ونوظفه ونعمل اللهم صل على النبي غدا النهارده، واقعد بقى اشتغل ولا اعمل روتين ولا اصور ولا اعمل اي حاجه. هقضي اليوم كله على الكنبه قدام المكيف زي ما انا قاعده كده دلوقتي. المهم ايه، مش عارفه صوت المكيف طالع بيون كده، فسامحوني لو انتوا سامعين صوت الزنه بتاعته، لان الجو نار، جو نار، ربنا يكفينا شر النار وعذابها يا رب. المهم يا بنات، قاعده لا بيا ولا عليا، عماله افرك. انا بقالي كام يوم كنت بجيب حاجات من الفريزر، والفريزر بدأ يفضى والتلاجة بدأت تفضى. فلقيت الفريزر كارثه. الطماطم، انتوا عارفين ان انا مخزنه طماطم، يوم ما كنت بعينها في كيس اتفتح وفرقع، وانا ما كنتش واخده بالي منه، لان انا كنت باخد الطماطم من قدام. فلما الطماطم بقى بدأت تخلص وبدأت تبان، فأرضية الفريزر فبانت كارثة. الطماطم عاملة لعبة البخت في الفريزر، فانا مش عارفة انضفه طول ما الحاجة موجودة فيه وكده. المهم استنيت لحد ما خلاص احنا قربنا نجيب يعني طلبات الشهر وكده. المطبخ فضى، التلاجة قصدي فاضية، التلاجة فاضية والفريزر فاضي. فقلت بس فرصتك يا بنتي يا هجور، تقومي تشيلي التلاجة دي تنكتيها نكتة ولا نكتة العيد. انا اصلا ما نضفتهاش في العيد، يعني انتوا عارفين ان انا ايدي في التلاجة وكل حاجة، بس ما نضفتهاش في العيد بقى، التنظيفة العميقة اللي انا بعملها قدامكم دي. المهم لقيت نفسي قاعدة فاضية، وانا ما بحبش ابقى قاعدة فاضية، بحب اشغل نفسي طول الوقت، بحب اضيع اليوم، لان القعدة الفاضية دي او القعدة لوحدي بتخلي يعني بتوديني في سكة تانية انا بتلاشاها بكل الطرق. الوحدة صعبة، يا رب يا رب يا رب ما حد يجربها ابدا. فالمهم ايه، بعد الظهر اذن وخلص، وانا خلصت اللي ورايا، موريش حاجة. قلت لا، قومي بقى، قومي شوفي شغلك، قومي يا بيت، ولا اقعدي تاني يا بيت انت مش قادرة. لا بس استعنت بالله، صليت على النبي وسميت الله، وقمت قايله يلا خلاص يا هجور، هي كده كده مش، بصوا بقى انا لما بعوز اشجع نفسي، يلا هجور يلا هجور، هي كده كده 5 دقايق وهتبقى زي الفل. انتي اصلا سريعه، انتي اصلا شطوره، هتخلصي بسرعه والله. طب جربي كده، هتلاقي نفسك قريتي المطبخ كله وانتي اساسا مش حاسه. ايوه انا بقول لكم اللي انا بقوله لنفسي، وفعلا انا قلت لنفسي كده، ولقيت نفسي قامت لبست يا ولاد وهتك يدعك. صابون ورغاوي، صابون ورغاوي، ايه خربت الدنيا. جبت في فانيش ابيض او كلور اللي عندك. انا عندي الاتنين، بس بحس ان الفانيش يعني ايه طيب شوية على ايدي، احمى يعني الكلور احمى منه بكتير قوي. حطيت هنا بريل اللي هو صابون سائل المواعين ده، وحطيت غطا فانيش زي ما انتوا شفتوا، وقمتش مفضيه التلاجة كلها زي ما انتوا شفتوا برضو. فضيت التلاجة كلها خالص يا بنات زي ما انتوا شايفين. واول حاجه بدأت بيها الحاجه التقيله. طب ايه هي الحاجه التقيله؟ ان انا اغسل الرفوف واغسل الحاجات بتاعه التلاجة الداخليه، يعني الرفوف اسمه ايه اللي في الباب دول، اسمهم ايه، رف برضو تقريبا اسمهم رف، والدرج بتاع التلاجة والحاجات دي. غسلتهم، سبتهم ينشفوا
كفتهم على وشهم. وهنا بقى جبت الاسبونشة برضو بالفانش بالحاجات دي كلها، وفركت التلاجة من جوه اللي هو الجسم بتاع التلاجة ذات نفسه. انا تلاجتي اصلا نضيفة وزي الفل، بس اللي خلاني اقلب القلبة السودة دي الفريزر. وانتوا هتشوفوا دلوقتي الفريزر كارثة. انا طبعا قبل ما ابدأ فصلت التلاجة، لازم تفصليها، بدل ما هتغسليها لازم تفصليها. وغسلت الجزء اللي جوه ده وبالفوط بقى ونشفت، بنشف بشيل الصابون بالفوط واروح اغسل الفوطه وارجع اروح اغسل الفوطه. اصلا كان معايا في الوقت ده 3 فوط. بقول لكم شايفين الرابر بتاع التلاجة ده؟ والله ما جيت جنبه. انا قبل ما امسح المسحه دي قلت اوريهولكم الاول زي الفل. انا بشوف عند ناس هنا بيبقى فيه فتافيت عيش، فتافيت اكل، فتافيت مش عارفه ايه، بيقع طبعا، وارد جدا يقع من الفريزر. فلا، خلي ايدك في الربر على طول، تحافظي على تلاجتك وتحافظي كمان على القفل، يعني القفل بتاع التلاجة، مش القفل مش القفل، يعني ان السيليكون ده بيقفل التلاجة باحكام. فلما بيبقى معبي بقى بقايا اكل، لا بقايا صابون، لا مش عارفه ايه، فما بيقفلش التلاجة ومبقاش التبريد معاكي كويس. والحاجات دي تفاصيل صغيرة، بس لو خدتي بالك منها هتحافظي على عمر التلاجة بتاعتك. شايفين تلاجتي صغنونة ازاي يا بنات؟ هنا بقول لكم بقت 100 100. لمعتها وخليتها زي الفل ونشفتها كويس قوي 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 مرة واتنين وتلاتة. وهنا رحت نشفت الرفوف والادراج والحاجات كلها وقمت رايحه رصاها. في الوقت ده بقى انا كنت بولع في حماية. ليه؟ عشان ابخر التلاجة قبل ما احطها. انا متعوده ابخر التلاجة يا بمستكه يا بالبان دكر يا فانيليا باودر. انا في الوقت ده ما كانش عندي فانيليا باودر، بس كان عندي ايه؟ عندي مستكه وعندي لبان دكر. خلطت الاتنين ببعض وقلت يلا خلينا ابخر بيهم التلاجة قبل ما ادخل فيها الاكل وقبل ما ادخل اي حاجه. طب الخطوه دي ليه؟ الخطوه دي عشان تطهر التلاجة. المستكه بتمنع اي روايح في التلاجة، بتقضي على اي روايح كريهه. انا الحمد لله اللهم لك الحمد تلاجتي ما فيهاش ريحه، للامانه ما فيهاش ريحه خالص، ولو فيها اقول عادي ما بتكسفش جدا. بس الحمد لله انا محافظه على التلاجة بتاعتي. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا خراشي. شايفين؟ كارثه يا ولاد. عايزه اقول لكم ان صفين الطماطم دول كان قدامهم كمان صفين. فانا بدات اخلص الطماطم بقى بسحب منها وكده للاكل، فبدات تبان بقى معايا الحاجات اللي تحت دي. عايزه اقول لكم ان اقسم بالله انا من ساعه ما شفتها بقى لي كذا يوم شايفاها للامانه، مش امبارح او النهارده، وانا بنام احلم بيها، بنام اقول انا عايزه اغسل الفريزر، انا عايزه اغسل الفريزر كده. يعني طبعا مش متعوده ان الفريزر بتاعي يبقى بالمنظر ده. وانت لو تلاحظوا الجزء اللي متوسخ هو الجزء اللي فيه الطماطم بس. شوفوا لي الجوانب بتاعه الفريزر من فوق فله، الفريزر ذات نفسه من فوق فله. بس قلت يلا بما اني كده كده بنضف وكلور بقى وفانيش واللي خلينا ايه ننضف التلاجة من فوق لتحت وجوه وبره ده انتوا هتشوفوا حاجات رهيبة دلوقتي. المهم يا بنات نرجع لمرجوعنا. هنا هفضي الباب بالمرة واغسله يعني كده. هنرجع لمرجوعنا. كنت بقول ايه اصلا؟ لا اله الا الله، اللهم ذكرني والنبي نسيت انا كنت بقول ايه. كنت بقول لكم ان تلاجتي ما فيهاش ريحه. ليه بقى ما فيهاش ريحه؟ انا قلت لكم القصه دي قبل كده، قلت لكم تلاجتي ما فيهاش ريحه عشان انا اولا مش بعين اي حاجه في التلاجة مكشوفه، مش بعين حلل في التلاجة، مش بعين اكل مكشوف، مش بعين حاجه ملهاش لازمه. لا، كل حاجه عندي بحطها في علب وادخلها التلاجة. لو عندي مثلا اكل زياده، اكل البكره، اكل مش عارفه ايه، وهكذا. اللهم صل على النبي. مش بكشف اي حاجه في التلاجة. فيمكن الحاجات دي بتساعدني ان انا التلاجة ما يبقاش فيها ريحه. دي حاجه بنضفها باستمرار، يعني اسبوعيا بتتنضف، بشيل كل اللي جواها ولمعها مكانها. مش بعمل العمله دي بتتعمل كل شهر. العمله اللي انا غرقها من جوه من بره صابون وعقم واشيل الرفوف اغسلها وكده، دي كل شهر. اما كل اسبوع بفضيها ولمعها مكانها وارجع الحاجه ارصها تاني. طب يوميا ايه اللي بيحصل؟ يوميا بشيك على التلاجة، طماطمايه بايظه، خيارايه، فلفلايه، جزرايه، وهكذا. ايدي بقى في الحاجه على طول. فالحمد لله الحاجه كلها بتبقى عندي زي الفل. يعني انا بقى قاعده كده وانا مرتاحه يا ولاد. والله العظيم النظافه دي فعلا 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 نعمه من ربنا. اللي ربنا بيحبه بينعم عليه بنعمه النظافه. انا فراقه، يعني انا والله مش بشكر في نفسي، اعوذ بالله من كلمه انا، بس اللي عارفني شخصيا عارف ان انا فراقه. طب انا هحكي لكم موقف
وانا عارفه ان اخواتي وامي لو سمعوا الكلام ده والله هيقولوا لكم في الكومنتات ده حصل. في مره كنت انا في اعدادي، خلاص كنت في ثالثه اعدادي تقريبا، وعملت حادثه عربيه خبطتني. كنا في رمضان، كنا يوم ليله القدر، عربيه خبطتني وانا نازله اجيب هدوم العيد. كنت صغيره بقى، عندي 15 سنه كده. عربيه خبطتني قسما بالله، ميكروباص محمل خبطني، فرم رجلي وقام طاير نقلني على الطرف التاني من الشارع. المهم رحت المستشفى، جبست وخيطت بقى، والحاجات بتاعت الحادثه دي جبست وخيطت، ودخلت عيد بقى. كنا يوم 27 رمضان ودخلت عيد والدنيا جميله. طبعا انا الكبيره في البيت عندنا، فانا اللي هنضف وانا اللي بعمل كل حاجه. وفي الوقت ده اخواتي كانوا صغيرين، يعني انا عندي 15 سنه، رحيل اختي عندها 7 سنين، فطفله يعني. اختي التانية عندها 10 سنين، فبرضو اطفال. المهم ماما معتمدة عليا اعتماد كلي من صغري، ان انا اللي ماسكه البيت، تنظيف وترويق وكل حاجه هي هاجر، هي اللي بتعمل كل حاجه. فاقسم بالله وما ليكوا عليا حلفان، ان انا في دخلة العيد يوم الوقفه واحنا صايمين، انا متجبسه رجل ورجل لا، والله طلعت على السلم برجلي المتجبسه عشان انضف فوق الدولاب. طب ما خلاص يعني الدولاب نضيف من جوه ومن بره، بس فوق الدولاب مضايقني. اللي بيقعد في الصاله عندنا بيشوف اوضه النوم عند ماما، فوق الدولاب بقى مضايقني. احنا ما عندناش كركبه فوق الدولاب ولا حاطين اي حاجه فوق الدولاب، بس انا حاسه بتراب، وانتوا عارفين ان انا التراب بيعصبني. والله العظيم اخواتي دخلوا عليا الاوضه، لقوني جايبه السلم واقفه عليه وطالعه فوق الدولاب وانا رجلي مكسوره وعماله انضف فوق الدولاب. طب ايه اللي جابرني؟ طب حد يساعدني؟ طب اي حاجه؟ مفيش. تعالوا نشوف انا عملت ايه. بسم الله. غسلت زي ما انتم شايفين، حطيت فوق الاكلات اللي احنا هناكلها الايام الجايه، لا حطيت تحت الاكلات اللي هي هتتاكل الايام الجايه، زي الكبه، الشاورما، لحمه مفرومه، ستريبس، الخبز كده. وفوق عندي سمان، عندي لحمه مفرومه معصجه، عندي قلقاس وبنجر وطماطم، ودي ليا. وهنا الحاجات اللي هي السريعه، الباب بيستري، الجلاش، الزبيب، جوز الهند، كنافه، الصلصه بحطها في الباب. اهم حاجه ان انا خليته زي الفل، عشان كان عامل لي عقده نفسيه، حرفيا عقده نفسيه. التلاجة حطيت فوق الجبن وحاجه الفطار والفلافل والثوم والهريسه. وهنا حطيت المربى وصوص البيتزا، ودي هتتاكل كمان شويه، والخميره ورا. هنا حطيت خبز، وعندي كام طماطمايه على كام ليمونه. بس الفراخ اللي هنطبخها بحطها تحت، الحاجه اللي بطلعها من الفريزر عشان تطبخ بحطها تحت. وده طبعا اللي احنا عاملينه مع بعض، البيتي فور. الدرج ده كله بيبقى درج الحلويات، كله درج الحلويات، الدقيق والكنافه والاسمه ايه ده، الشوكولاته الخام والصوصات والحلويات والحشوات والحركات والبركات. دايما الباب عندي بيبقى ميه وبيبسي وبيض. طبعا مفيش بيض، التلاجة فاضيه. التلاجة طبعا عايزه تتملى، فاضيه خالص زي ما انتم شايفين، مفيهاش اي حاجه، ولا بيض ولا جبن ولا اي حاجه. من الشهر اللي فات بقالي كتير قوي ما اتسوقتش، فانتهزت الفرصه ان انا انضف التلاجة ونضف الفريزر كمان قبل ما نجيب اي اكل جديد او اي حاجه. ايه رايكم؟ يلا بينا ننضف بقى من بره. يا شايفين من بره، وغير كده عايزه انضف من فوق. شايفين؟ هنضف من فوق واحط لها ستريتش عشان ما عادتش تتطرب. هنا خلاص بقى طلعت فوق التلاجة، بتتطرب بسرعه جدا. عايزه اقول لكم ان والله بعملها كل فتره. وشايفين تراب بتتطرب بسرعه الصاروخ. رشيت عليها منظف وكده ونضفتها، وبعد كده حطيت عليها ستريتش راب يحميها شويه، بدل ما انا كل شويه اطلع اتشعلق على الكرسي عشان انضفها. وقلت بقى بالمره وانا واقفه فوق كده، هنا بقول لكم 100 بالمره وانا واقفه فوق اجيب المطبخ بقى بالمره، من فوق ومن تحت. وطلعت فوق الرخامه، وقفت جبت السقف بتاع المطبخ. المهم يا بنات، انا كنت بحكي لكم القصه بتاعت الشقه عند ماما دي ليه؟ عشان اقول لكم ان النظافه ده طبع، مش اكتساب من الحياه ابدا ابدا ابدا. النظافه نعمه من ربنا حقيقي. نظافه القلب، النظافه الشخصيه، نظافه الروح، نظافه اللسان، نظافه كل حاجه في الدنيا، فهي نعمه من عند ربنا. ربنا ينعم على كل الناس بيها يا رب.
يا رب يا رب يا رب تبقى نضيفة من بره ومن جوه، ونضيفة شخصيا ونضيفة اجتماعيا ونضيفة فكريا. حقيقي النظافة كنز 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 والله العظيم. بس مش النظافة اللي تقلب بمرض. يعني انا في ناس شايفاني موسوسة، وفي ناس تانية شايفاني مريضة، عندي مرض اسمه مرض النظافة، وفي ناس شايفه ان ده عادي، وانا واحده منهم. انا شايفه ان ده عادي، انا بحب انضف بيتي، ما بحبش كركبه، ما تلاقوش عندي اي حته مكركبه، ما تلاقوش عندي اي حته مطربه، رغم ان بيتي بسيط جدا جدا جدا، وزي ما انتوا شايفين يعني بيتي ابسط منه ما فيش. ورغم كده انا ايدي فيه دايما، ايدي فيه طول الوقت. وبشوف كومنتات كتير، انتي بتنضفي النضيف، انتي بتعملي كده عشان بتصوري. انا حتى وانا ما بصورش انا بقوم انضف. يعني انا ايام كتير انا اصلا بنزل فيديو يوم ويوم، يومين ويوم، ممكن اقعد في الاسبوع كله اصور يومين 2 بس. ف انا يوميا بنضف، لا بجد يوميا بنضف، يوميا بغسل مواعين، يوميا بلمع تراب، ايدي في الحاجه. فانتوا تشوفوا الحاجه. انا دلوقتي ما شاء الله تبارك الله داخله في ال4 سنين متجوزه. بصوا المنظر بوتاجازي، وبصوا المنظر اجهزتي ومنظر حاجتي. محدش مصدق ان انا بقالي كذا سنه متجوزه. يعني اللي يشوف حاجتي وما يعرفش هاجر يقولك لا دي لسه متجوزه، دي لسه عروسه، دي لسه على الاقل لسه حاجتها جديده. وانا حاجتي بقالها ليه بقى؟ عشان انا محافظه على حاجتي. فانا مش بنضف عشان التصوير. الناس اللي عارفاني شخصيا ودخلت بيتي وعارفه طبعي يعني وكده تبقى عارفه ان ده طبع فيا، مش عشان والله تصوير ولا عشان اي حاجه. المفروض بقى انتوا تكونوا عرفتوا، بس انا عارفه ان اللي بيكتب الكومنتات دي ناس خلاص لسه جديده يعني في القناه وكده، مش ناس عارفه هاجر. بس هنا بقى خلاص خلصت المطبخ كله من فوق، ولمعت القلاية ولمعت الميكسر، وعندي علب الكحك والبسكوت دي عايزه افضيها في علبه واحده، خلاص قربت تخلص. عايزه افضيهم، يعني كل علبه بقى فيها نصها، عايزه افضيهم في علبه واحده. اما البيتي فور عينه في التلاجة طبعا عشان مليان شوكولاته وكده. وبدات بقى الفوط اللي في ايدي دي كل شويه اروح اغيرها. معايا 3 فوط، واحده بلمع بيها المطبخ، واحده لمع بيها الرخامه، واحده لمع بيها الكوفي كورنر، وهكذا. وكل شويه اروح اغسلهم وارجع المع تاني، كل شويه اروح اغسلهم وارجع المع تاني، وهكذا. هنا بقى بدات المع الرخامه. شايفين التراب؟ انا لو احلف لكم بالله ان الرخامه دي بتتلمع يوميا تقولوا عني كدابه من كميه التراب. طب ليه؟ عشان انا عندي شباك المطبخ مفتوح طول الوقت، ما بقفلوش غير المغرب، والشباك التاني انا شلته رميته، ايوه شلته رميته في الشارع في الزباله. عشان انا عايزه مطبخ مفتوح، والباب المطبخ مفتوح، وانا قدام كل دول انا فاتحه الشباك اللي هو الحديد، اللي هي الحته لما بتشتي بتنزل ميه دي فيها شباك حديد كبير، انا سايباه مفتوح برضو، ما بقفلوش غير المغرب، بفتحه من ساعه ما اصحى من النوم لحد المغرب. في المقابل شباك اوضه النوم مفتوح، شباك المجلس مفتوح، شباك الحمام مفتوح. فانا يا جماعه انا بحب افتح الدنيا كلها، مش مهم الدنيا تتطرب، المهم انا مبقاش مخنوقه بس. مش مهم اي حاجه في الدنيا تتطرب، انا هنضف واعمل كل حاجه بس ما بقاش مخنوقه، ما احسش ان انا في سجن. كفايه ان الشبابيك عندي او في السعوديه كلها عموما، ودي حاجه ما شفتهاش غير في السعوديه برضو، اللي هي الحديد اللي هو على الشباك من بره، عشان بقى ما حدش يدخل البيت ومش عارفه ايه. ما اعرفش ايه فكرتهم في ان هم يعملوها، يعني مش فاهمه عشان مثلا في اطفال في البيت، ولا عشان ما حدش يدخل حرامي حاجه ولا ايه. بس انا شايفه الدنيا كلها عامله كده. هنا الحته دي الوحيده محسساني ان انا في سجن. يعني الحديد ده لوحده اول ما جيت هنا قلت صلاح شيله انا مخنوقه منه. قال لي هو خانقك في حاجه؟ ما انت فاتحه الشباك. قلت له منظره لوحده محسسني ان انا في سجن، وانا بقى قاعده لوحدي ووحيده يا لهوي. لو اقول لكم على الافكار يا ولاد اللي بتيجي في بالي تقولوا عني والله العظيم متخلفه رسمي. رسمي. فعشان كده انا بحب اشغل نفسي طول الوقت، بحب اشغل نفسي جدا، احب اعمل اي حاجه، ما احبش اقعد ساكته، ما احبش اقعد لنفسي. يا جماعه الوحده صعبه جدا والله، الوحده مره، وحده مره بجد، بالذات ان انت كمان مش بس وحيده في البيت، انت وحيده في البلد. يعني انت وحيده في بلد كامله، مش على قد بيتك مثلا واهلك بعيد عنك بشويه صغيرين هتروحي لهم، او مثلا اهلك في محافظه وانتي في محافظه تانية، بس انتوا الاتنين جوه القاره. لا مفيش، هتبقى هينه شويه. اما انا انتوا شايفين انا فين، اهلي فين، اخواتي فين. بحتاج لهم طبعا، وبحتاج اتكلم مع اخواتي، ومكالمه التليفون او مكالمه الفيديو او ايا كان المكالمه اللي ما بيننا ما بتبقاش كفايه ابدا ابدا ابدا.
ولا بتهون اي حاجة بصراحة. فربنا ما يحرم حد من اهله يا رب، يا رب ما تحرم حد من اهله ولا من حبايبه، ويهون علينا غربتنا، ويهون علينا حياتنا وعيشتنا لوحدنا، ويرزقنا الذرية الصالحة عشان ما نبقاش لوحدنا انا وكل الناس اللي مخلفتش. يا رب يكرمنا ويرزقنا الذرية ويهب لنا من عنده اطفال يا رب العالمين. يا رب يا رب يا رب يا رب ما تحرم حد من اخواته ولا يحرمني من اخواتي ولا من حبايبي ابدا، اللهم امين. فانا طول الوقت بشغل نفسي باي حاجه بقى في البيت، باي حاجه، اقوم انضف حته، اقوم اعمل اي حاجه كروشيه، اي حاجه ريزن، اي حاجه بتعرفي تعمليها اعمليها، اشغلي وقتك. ما ملناش اي حاجه غير ان احنا نقول كده يعني، مفيش في ايدينا اي حاجه نعملها غير اللي احنا بنعمله ده. حاسه ان انا رغيت كتير اوفر في الفيديو ده، بس انا كنت في الوقت ده بتكلم فيديو يعني مع امي وكده، وبصور بقى بالتليفون التاني فالصوت طالع، فانا كان لازم اقفل صوت الفيديو عشان خاطر ما ينفعش خالص خالص. هنا بقول لكم انا معايا 3 فوط، كل شويه اروح اغسلهم وارجع المع بيهم تاني، وفي الاخر انا استغنيت عنهم ورميتهم في الزباله اعزكم الله. ودي كانت اخر حاجه معايا، وهي الكوفي كورنر، جبته من فوق لتحت ونضفته ولمعته وخليته زي الفل. صالح كان جه بقى في الوقت ده، كان صالح لسه داخل من الباب، فطبعا كان جعان، فقلت خلاص يلا بينا نحضر الغدا. خلصت نص المطبخ، لسه النص التاني اللي عند الحوض بقى والحته الطويله اللي جنب الحوض ومش عارفه والارض. خلاص خلصنا التلاجة والمطبخ التاني والكوفي كورنر لمعناه. قلت ايه بقى، نحضر الغدا الاول وبعد كده اللهم صل على النبي نكمل بعد الغدا. غدانا النهارده سهل وسريع ومفيش اسرع من كده. وانا شغاله في المطبخ سلقت بطاطس وسلقت بيض، وعندي رز بشعريه بايت بفضل ونعمه من عند ربنا. حطيت هنا زيت نضيف وهقلي البطاطس على طول، وبعد كده اقلي البيض واسخن الرز، وشكرا على كده. انا بقى بحب اخد اخر حته بطاطسايه اكلها مسلوقه. بحب البطاطس مسلوقه موت. تعالوا على ما البطاطس تتحمر نعمل اي مصلحه. انا عندي الدرج الاخير ده معصبني ده دايما بحط فيه الاجهزه وبحط فيه الحاجات دي. خلاص معصبني ليه، حاسه مكركب. ده غير ان التوستر سايباه بره، فانا عايزه اعينه بالمره عشان بيتطرب جامد قوي بره، عشان انا شقتي مفتحه، فعايزه اعين التوستر هنا. بصوا هنا حاجه التوستر كلها ورا اهي، وهنا الحاجات دي بقى. فيلا بينا هنضفها، هشيل كل ده انفضه وارصها رصه تانية واوريكم في الاخر على ما البطاطس تتحمر نعمل اي مصلحه. يلا بينا. خلاص كده قربت الكبه والتوستر. كنت الاول بحطهم ورا، فقلت لا خليني احط الحاجات التانية ورا، وجبت الكرتونه اللي تحت دي فيها الخلاط والمفرمه، وانا بحب احطهم في الكرتونه لان الخلاط ازاز، فخاف ان هو يتكسر مني غصب عني او حاجه. حطيت الكرتونه بالطول، والفورم دي الاشكال بتاعه التوستر حطيتها ورا شويه وهنا شويه، والبوكس ده او المنظم حاطه فيه كل الحاجات الصغيره بتاعه الهاند بلندر والكبه الصغيره، وهنا الكبه الكبيره والهاند بلندر والتوستر عشان يبقوا قدامي فاهمين. يلا بينا. شايفين البطاطس العسل، اديلها دلوقتي رشه ملح. بطاطس التحمير المرمله دي خطيره يا بنات. بسم الله. نحط البيض على طول كده. خلاص ما عادش غير البوتاجاز والحوض بقى، وخلاص على كده مواعين الغدا ان شاء الله. اديلها بقى رشه ملح. اوعى اصلا اللي خلاني النهارده اعمل المطبخ واقلب القلبه الحلوه اللي انتوا شفتوها دي، ان انا عندي رز بايت ووظفت له بطاطس وبيض. كان اخر بيضتين عندي كمان، حتى انتوا تلاحظوا بعد ما نضفنا المطبخ، بعد ما نضفت التلاجة ما عنديش بيض
ما عنديش، هتشوفوا دلوقتي التربو، ما عنديش ولا بصلايه ولا بطاطسايه. لميت النهارده اللمه الحلوه دي. خلاص خلصت غدانا، هروح اتغدى. كان نفسي اعمل طبق سلطه بس ما عنديش غير طماطم بس، وقلت لصالح هقطع لك طماطم كده وعليها شويه كمون ومش عارفه ايه. قال لي لا. قلت له طب في ليمون معصفر مخلل؟ قال لي لا ما باكلوش برضه. فخلاص كده بقى، ما قلت زي ما انتوا شفتوا التلاجة ولا شبه تلاجة. يلا بينا يا بنات، هنروح نتغدى وبعد كده نرجع ايه نشطب المطبخ. جو اجواء تنظيف المطبخ ده جوي بجد. انا ممكن اقعد طول النهار في المطبخ ما عنديش مشكله. يلا بينا. هنا بقى خلاص خلصنا غدا، ربنا يديمها علينا نعمة يا رب ويحفظها من الزوال. ودخلت انا بقى غسلت المواعين وغسلت الحوض ورميت الزبالة وغسلت البوتاجاز وروقت الدنيا يا ولاد. ودي كانت اخر حاجة معايا وهي الارض بقى. خدت شوية فانيش باودر وحطيت عليهم 2 سكوب كده كلور ابيض، وفركت الارض فرقة من القلب للقلب. قسما بالله فرقتها فرقة يا ولاد. هي اصلا ما كانتش متسخه قوي بس فرقتها بقى، ما انا يلا بنضف بقى. فاحنا لازم نجيب تنظيف عميق يا ولاد، يا ننضف حلو يا نقعد في بيوتنا يا نقعد في كنبتنا ما ننضفش ولا نعمل اي حاجه. خلاص خلصت المطبخ كله ولمعت البوتاجاز. هوريكم دلوقتي، هاخدكم لفه في المطبخ واوريكم انا عملت ايه. والجزء اللي عند الحوض ده لمعته، لمعت المطبخ من فوق والمطبخ من تحت وخليت الدنيا زي الفل. صلى الله عليه وسلم قال ما من أمل أزكى. خلاص خلصت وخلصت. بصراحة عملت النهاردة مجهود شاق جدا في المطبخ من أول التلاجة. تعالوا يلا نشوف هتجر عملت ايه النهاردة. نحط البخور هنا. النهاردة ما بخرتش بمستيكة لأني مبخرة التلاجة والفريزر بمستيكة. النهاردة بخرت بمعمول كويتي، ريحة نظافة بقى. أول حاجة نضفنا التلاجة من بره وجوه وفوق وتحت، وشقلبنا الدنيا زي ما انتوا شفتوا. ولمعتها من بره وخليتها زي الفل. وانا فوق قمت ملمعه فوق الدواخل عندي. اللهم بارك اللهم بارك زي الفل. ايدي فيها يا جماعه، انا لما باخد حاجه برجعها مكانها. فانتوا تلاقوا عندي المطبخ من جوه ما شاء الله، شايفين مترتب وكل اموري زي الفل الحمد لله. لمعت دول كمان، وهنا برضو كل حاجه مرصوصه. ولمعت الجزء ده كله. هنا غرفه الخزين رصاها خليها زي الفل، وكاتبه ايه النواقص ومش عارفه ايه وكده. وخلصت غدا ولمعت البوتاجاز. شلت الفويل اللي في النص ما حطيتش غيره، بكره بقى ولا حاجه احط غيره. ولمعت الجزء ده برضو ما عنديش ولا بصل ولا توم ولا اي حاجه. وغسلت المواعين كلها بتاعه الغدا وغسلت الحوض ولمعت المطبخ من فوق ومن تحت وكل الامور. ومرتبين دي مع بعض لان دي الوحيده اللي كانت بايظه. المطبخ كله من جوه زي الفل. ولمعت معاكم الكوفي كورنر ولمعنا الارض وفرشنا السجاده ورميت الزباله اعزكم الله. وكمان الفوط بتاعه المطبخ دخلتها الغساله، عملت لها دوره تنظيف لوحدها، بدخلها لوحدها من غير اي حاجه. وبكره اعمل الغساله دوره تنظيف لوحدها. فهمتوا؟ دايما بعمل كده. شوفولي انا دلوقتي مش مشغله نور ولا مشغله اي حاجه، تحسوا ان انا بيت دافي حنون. بعد العصر كده قاعدين بنشرب كوبايه شاي. هعمل قهوه دلوقتي واظبط الدنيا. بس ايه رأيكم بقى؟ النهاردة عملنا مجهود جبار في المطبخ، بس الواحد ارتاح للأمانة. قبل ما ادخل المطبخ ما كنتش قادرة، وعندي بقى اكل بايت. وقلت ايه هحمر بطاطسيتين وخلاص، والنهاردة مش هصور ولا هعمل اي حاجة. لقيت نفسي قاعدة كده ببص للفريزر، اللي هو ايه القرف ده؟ انت ازاي سايبه الفريزر كده؟ قومي يا بنت. قومي شوفي شغلك. الحمد لله خلصت وانجزت، والعصر لسه مأذن دلوقتي. فقمة النشاط والشياكة والحلاوة والشطورة يا هجورة. بس خلص الفيديو بتاع النهاردة يا بنات. يا رب يكون يومي النهاردة عجبكم ونال رضاكم وشجعكم. روتين النهاردة اكيد مشجع، اكيد كله صابون ورغاوي وكلور واللازم منه. يا رب يكون يومي النهارده عجبكم والفيديو عجبكم وشجعكم. لو عجبكم ما تنسوش تحطوا لي لايك، ومستنيه رايكم في الكومنتات. اشوفكم على خير، يوم جديد وفيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله. مع الف سلامه.